جيد. إن شاء الله. الصيغة الثانية نعم. وهي الصيغة التي أوردها الإمام أحمد بن حنبل في المسند، مسند الإمام اللي هو شرحه وصنع فهارسه حمزة أحمد الزين، المجلد 16 صفحة 28. التفتوا إلى النص بودي أن المشاهد الكريم يلتفت. قال عن زيد بن ثابت، ذيك عن زيد بن أرقم. نعم. قال رسول الله، التفتوا إلى النص: إني تارك فيكم خليفتين. نعم. إذا تبين بنص هذا الحديث أن المراد من الثقلين هما ماذا؟ الخليفتان. هما الخليفتان أعزائي، أولئك الذين يبحثون عن الحق والحقيقة ويقولون أن رسول الله لم يترك في أمته أحد ولم يوصي إلى أحد. أتوجد وصية؟ أنتم تريدون لفظ الخلافة؟ نعم. هذا لفظ الخلافة. نعم. قلنا القرآن قال الولي، قلتم لا تدله. الآن الرسول الله ماذا يقول؟ قال ولي وقال خليفة وخليفة. إذن التفتوا: إني تارك فيكم خليفتين، كتاب الله حبل ممدود بين السماء والأرض، أو ما بين السماء والأرض، وعترتي أهل بيتي. نعم، وإنهما لن يتفرقا حتى يردا علي الحوض. انظروا إلى السند. قال الحديث 21470 إسناده حسن. نعم. واضح بعد أنه صيغة. طبعا بعد ذلك سيأتي كلمات الأعلام يقولون إسناده ماذا؟ صحيح. التفتوا. والثاني ما ورد أعزائي في صحيح الجامع الصغير للعلامة الألباني، المجلد الأول صفحة 482. قال إني تارك فيكم، رقم الحديث 2457، إني تارك فيكم خليفتين، كتاب الله حبل، إلى أن قال وإنهما لن يتفرقا حتى يردا علي الحوض. انظروا ماذا يقول العلامة الألباني، يقول صحيح. تتبعه فوجده صحيحا العلامة الألباني. هذه الصيغة ما هي خصوصياتها دكتور؟ أولا أنها تشترك مع الصيغة الأولى في مسألة وإنهما لن يفترقا حتى يردا عليه الحوض. إذن هذه تتأكد لا بطرق متعددة. ولكن في هذا النص أكو خصوصية إضافية: إني تارك فيكم خليفتين. نعم. ارجعوا إلى اللغة، ارجعوا إلى القواميس، ارجعوا إلى كلمات المتكلمين، ارجعوا إلى كلمات الأحاديث، انظروا ما معنى الخليفة. نعم. هل يوجد له معنى غير من يخلفني من بعدي؟ وخصوصا فيها ماذا؟ تارك فيكم. نعم. فيكم تارك، هذا المعنى، مو أنه في حياتي. هذا ماذا؟ يوشك أن أدعى فأجيب من بعدي إنها. إذن عليكم بهذين. إذن دعوة أعزائي أن رسول الله لم يوصي بالخلافة لأحد، هذه الدعوة تبطلها هذه القضية. هذا النص النبوي الصحيح: إني تارك فيكم خليفتين. يعني سيد فقط أقاطعكم قليلا عذرا، أيضا هذا يرد على من يقول فردوه إلى الله والرسول. إلى الله القرآن والرسول قد فيكم خليفتي. أحسنتم، بل واقعا كذلك. إذن إلى الله والرسول، ونحن معكم نقول بأنه تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. ونحن رجعنا إلى الرسول. لماذا رجعنا إلى الرسول؟ رجعنا لأن القرآن قال ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. لماذا؟ لأنه ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. إذا ذهبت الخليفتان هذا وأنا ذهبت إلى رسول الله الذي ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى، قال إني تارك فيكم خليفتين. أقسم بالله أنه لو الإنسان كان منصفا وكان طالبا للحقيقة لا أقول لآمن بما أقول، ولكنه لا أقل كان هذا سببا لأن يذهب ليبحث ويتدبر ويحقق ليرى أين الحقيقة، ليبحث عن الحقيقة. بعد ماذا يقول رسول الله أكثر من هذا؟ واقعا ماذا يريد؟ يعني أي لفظة يستعمل رسول الله حتى نقول أنه أوصى من بعده؟
لفظ الولاية أولى قاله، ولي قاله، خليفة قاله، كل الألفاظ التي استعملت لإثبات. ألستم تقولون أن الأول هو الخليفة الأول، الثاني هو الخليفة الثاني، ورسول الله يقول هؤلاء ماذا؟ هؤلاء الذين 12. نعم. إذن أعزائي، واقعا لابد أن يكون هذا سببا لأن تبحث، لأن تراجع، لأن تراجع من جديد المخالف. نعم. أنه واقعا ماذا يقول علماء مدرسة أهل البيت من خلال هذه النصوص الصحيحة الواردة. نعم. طيب. في إذا كتبكم. أحببتم فاصل سمح سيد. نعم. طيب إذا مشاهدينا الكرام تابعونا بعد هذا الفاصل. مرحبا بكم مجددا مشاهدينا الكرام، ومرحبا بسمح سيد. مرحبا بكم سمح سيد. واصلوا. نعم واصلوا. إذن الصيغة الثانية أخي العزيز تشترك، أي المشاهد الكريم، تشترك مع الصيغة الأولى في أمر وتختلف عنها في أمر آخر. الصيغة الأولى صحيحة، والصيغة الثانية أيضا ماذا؟ صحيحة. نعم. الصيغة الثالثة وهي الصيغة الواردة في كتاب إتحاف الخيرة المهرة بزوائد المسانيد العشرة للإمام الحافظ شهاب الدين البصيري، تقديم فضيلة الشيخ الدكتور أحمد معبد عضو هيئة التدريس بجامعة الإمام محمد بن سعود، تحقيق دار المشكاة للبحث العلمي بإشراف أبو تميم ياسر بن إبراهيم، المجلد السابع، دار الوطن. حتى أشير أيضا إلى هذه الطبعة لأننا لم نخرج هذه الطبعة الأولى سنة 1420 من الهجرة، الرياض، المملكة العربية السعودية. في المجلد السابع من هذا الكتاب في الصفحة 210 باب في من كنت مولاه فعلي مولاه، عن علي بن أبي طالب أن النبي صلى الله عليه وآله حضر الشجر بخم ثم خرج آخذا بيد علي فقال ألستم تشهدون أن الله ربكم؟ قالوا بلى. قال ألستم تشهدون أن الله ورسوله أولى بكم من أنفسكم وأن الله ورسوله مولاكم؟ قالوا بلى. قال فمن كان الله ورسوله مولاه فإن هذا مولاه. وأنا لا أعلم كيف يمكن أن تكون المراد من الولاية هنا بمعنى المحبة، يعني الله فقط المحبة بيننا، ولاية الله ورسوله ولاية تكون الله له. ولاية الله ورسوله تكون لعلي، مو فقط ولاية رسول الله. أيها المسلمون، أعيدوا سماح السيد الله. إي والله عجيب هذا النص أعزائي، عجيب هذا النص. التفتوا، دققوا، قفوا، لا أقل تأملوا، تدبروا. يقول وأن الله ورسوله مولاكم. قالوا بلى. قال فمن كان الله ورسوله مولاه فإن هذا مولاه. بالتأكيد. هسه الآن اسألوا أنفسكم، واقعا ولاية الله على الخلق هي فقط المحبة والمودة فقط، هذه ليس خاصة بشخص واحد. ولاية رسول الله فقط المحبة، حتى تقولون أنه فمن كنت مولاه يعني فمن أحبني فليحب عليا. على أي الأحوال إنا لله وإنا إليه راجعون. والله لو قيلت في أي شخص آخر سماحة السيد، اي والله اقسم كذلك، صدقت والله اصلا هذه كانت كافية لأن يأخذوا بها الدنيا، ولكنها لأنها في علي تجد أن المنهج الأموي يحاول أن يقف أمامها ومن يؤسس للمنهج الأموي. يقول فمن كان الله ورسوله مولاه فإن هذا مولاه وقد تركت فيكم، التفتوا إلى النص، وقد تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا كتاب الله وأهل بيتي. وهو ماسك بيد علي حتى يقول هذا أول العترة. هذا نعم. كتاب الله سببه بيده وسببه بأيديكم وأهل بيتي. رواه إسحاق، إن شاء الله سنقرأ في المطالب العالية، رواه إسحاق بسند صحيح. من يقول؟ الإمام البصيري. نعم.
وحديث غدير خم أخرجه إلى آخره. إذن أعزائي، هذا الحديث ورد أين؟ في كتاب إتحاف الخيارة المهرة للإمام البصيري. أحسنتم. وقد قالوا هو الذي يحتج به بعد الصحيحين، وصفوا هذا الكتاب. بزوائد للإمام الحافظ شهاب الدين البصيري. مباشرة أفتح الكتاب، لأنكم تعلمون يحاولون أن يشوشوا على الناس أنكم تقرؤون الجلد من شيء وتقرؤون الكتاب ماذا؟ من شيء. من عالم أحسنتم. نعم. قال إن أخذتم به، ليقول لنا قائل به ضمير مفرد، الجواب يعود على ما، على ما. أحسنتم. على ما الموصولة. نعم. وما الموصولة يمكن أن يرجع عليها بهذا مفرد وتثنية إلى آخره. نعم. ما إن أخذتم به أي بما، بالذي تركته. أحسنتم. بالذي تركته. أحسنتم دكتور. نعم. لن تضلوا كتاب الله سببه بيدكم وأهل بيتي، رواه إسحاق بسند صحيح. التفتوا جيدا، التفتوا لهذه الحقيقة. هذا المورد الأول الذي نقل الحديث. المورد الثاني ما ورد في الجامع الكبير سنن الترمذي للإمام الحافظ تحقيق شعيب الأرنؤوط، الجزء السادس في صفحة 235. التفتوا جيدا. بعد أن ينقل الرواية عن جابر بن عبد الله في حجته يوم عرفة وهو على ناقته القصواء يخطب، فسمعته يقول: يا أيها الناس إني تركت فيكم ما إن أخذتم به لن تضلوا كتاب الله وعترتي أهل بيتي. صحيح. طبعا من هذا رأي الأرنؤوط؟ صحيح لغيره. مهم عندي إن شاء الله تعالى بعد ذلك فقه الحديث الذي سيأتي. يقول قال السندي، من ده يقول؟ العلامة الأرنؤوط. نعم. قال السندي في تفسير عترتي: كأنه صلى الله عليه وآله جعلهم قائمين مقامه. أحسنت. خليفتان يخلفانه، الأمة ترجع إليهما بعده. والله لا أعلم ما معنى الخلافة الرسمية إذا لم يكن هذا معناها. يقول كأنه جعلهم قائمين مقامه. حتى يوضح السندي يقول: فكما كان في حياته القرآن والنبي كذلك بعده القرآن وأهل بيته. أحسنت. وهذا يقول يفهمه العربي والرجل العامي هذا الحق الذي جرى على ألسنتهم. تقول إذن لماذا لم يلتزموا؟ أقول اسألوهم هم. أنا لا أعلم لماذا لم يلتزموا بلوازم كلامهم. يعني يريد أن يقول الحديث كما يقول السندي إن شاء الله تعالى، وسيأتي في محله في فقه الحديث. أبين للمشاهد الكريم أنه يريد أن يقول في زماني أنا والقرآن. نعم. القرآن والنبي. نعم. وبعدي القرآن وأهل بيتي، مو القرآن والصحابة. نعم، نحترم الصحابة ضمن الموازين التي أشار إليها القرآن والروايات. نعم، نقبل الرواية منهم إذا تمت أسانيدها، ولكن الحجية إذا اختلفوا مع أهل البيت من فردوه إلى الخليفتين من بعده. لا بد أن يرد. كما أنه في زمن رسول الله لو الصحابة كانوا يقولون شيء ورسول الله يقول شيئا، أين الفيصل؟ فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. طيب مات الرسول في حياته. نعم. هذا النص ماذا يقول؟ بعد حياته فردوه إلى الله وأهل بيتي. أحسنتم. وهذا واضح جدا، واضح. سمح هذا قرأناه للمشاهد الكريم. هذه من ثمرات هذا الحديث المبارك، هذا الحديث الشريف العظيم الذي ستبقى آثاره إلى قيام الساعة. أقرأه للمشاهد. يقول: فكما كان في حياته القرآن والنبي كذلك بعده القرآن وأهل بيته. التفت جيدا. التفت السندي إلى أن هذا لازمه لا بد من الرجوع إلى أهل البيت، لكن قيامهم مقامه في وجوب المحبة والمراعاة والإحسان، لا في العمل بأقوالهم وآرائهم. أنا لا أعلم من أين جاء بهذه. كيف فردوه وكيف يقوم مقامه في المحبة؟ هل المحبة مقام؟ والله لا أين القرينة؟ قبلنا سلمنا أنه يقومون ببعض شؤونه يعني في المحبة. ما هو الدليل؟ وهذا الادعاء يحتاج إلى الدليل. هذا يحتاج وقوف في غدير خم وبيان هذا البيان. قال: لا في العمل بأقوالهم وآراهم، بل المرجع في العمل الكتاب والسنة.
نعم نحن أيضا نقول المرجع هو الكتاب والسنة، ولكن من يوصل إلينا السنة هم عترته أهل من يفصل الخلاف. ثم ما معنى لن تضلوا؟ هل المحبة لها على